أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما العلم عند الله قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون